أنا ببعت رسالة تهاني كتير كبيرة من هون من أرض جوبر، سحبة وحدة على أهالي لعند أهالي حلب، وبهنيهم من كل قلبي على الشغل اللي عم يشتغلوه، وبهني جيش الفتح على الانتصارات تبعاته، وبقول لهم بدعي من كل قلبي إنه تتوحد كل الفصائل تحت اسم واحد، يشتغلوا شغل واحد على الشام، وبدعي من كل قلبي إنه تصير الفصائل كلياتها تشتغل شغل واحد بساعة واحدة لردع بشار الأسد، وبإذن الله ما حيتم لا نظام ولا يتم غيره.